פרשת 9-11, על כל ההשלכות שלה. גם שם יש שאלות על איפה צהל ומה צהל עושה עמד לטובת מדינת ישראל. عملنا الإجراءات المطلوبة مع الإسرائيليين في الوقت دوت، واتصلت بيهم قلت لهم احنا محتاجين ندخل قوات دلوقتي في المنطقة في العريش ورفح والشيخ زويد عشان نسيطر على الموقف هناك. الحقيقة عشان ده بسجله للتاريخ، يعني ان هم كانوا متفاهمين ده.